السلام عليكم ورحمة الله. أحمد عبد القادر لعيب الأهلي في مداخلة هاتفية مع مهيب عبد الهادي، وكان قاعد رضا عبد العال. فالكلام خد كلام يعني، فهو بيقول لأحمد عبد القادر، بيقول له احنا محتاجين بس يا ابو حميد تطوير منك في اللمسة الأخيرة، لازم تعترف انك انت اللمسة الأخيرة بتزودها شوية، احنا محتاجين تطوير. فبصوا العقليات بتاعت اللعيبه، فبيقول له طبعا لازم تطوير، بس انا ما ينفعش ان انا ما اخدش الريسك، لو ما خدتش الريسك مش هبقى لعيب مميز. يعني انت بتلعب للفريق ولا بتلعب لنفسك؟ يعني انا عايز اعرف ايه الرد ده. يعني هو بيقول له، هو بس ايه قال له كاول كلمه بيراضيه، لكن بعد كده بص قال له ايه. بيقول له طبعا لازم نطور من نفسنا، لكن لازم على طول انا اللي اخد الريسك، لو ما خدتش الريسك مش هبقى لعيب مميز. وانت بتلعب للفريق ولا بتلعب لنفسك؟ راجعوا كده بالذاكره يا جماعه، ياما ضيع هجمات وفسد هجمات مرتده على الاهلي. انا ما بعيبش في احمد عبد القادر، لعيب عالي على دماغي، على دماغ فوق دماغي، على عيني وعلى راسي، لكن ايه العقليه دي؟ ايه العقليه دي؟ عشان كده في حلقات كتيره قلت لعيبه الاهلي اللي بتزودها زيه زي قفشه اللي بيقعد يلف حول نفسه كتير وبيحتفظ بالكره، الناس دي محتاجه تطوير، وزائد انها تتعنف. احمد عبد القادر محتاج يتعنف، ده مقتنع، مع ان هو يقول كده، ده مقتنع. بيقول له لا، انا ابتدى انا لازم اخد الريسك، لو ما خدتش الريسك مش هبقى لعيب مميز. انت فاكر نفسك ميسي ولا كريستيانو؟ ايه مش هبقى لعيب مميز يا حبيبي؟ الكلام ده يا بابا في الزمالك ولا باي فرقه تانية. الاهلي خط احمر، كله بيلعب لصالح الفريق، كله من اول رئيس، من اول عامل غرفه خلع الملابس لحد رئيس النادي، كله لصالح الفريق، لصالح النادي. ايه مش هبقى لعيب مميز دي؟ تاخد الريسك، تقولها بطريقه تانية، قول مثلا ساعات ان انا لازم اخد الريسك عشان مثلا افك طلاسم الدفاع القوي اللي بيبقى قدامنا، لازم اخد الريسك عشان بيبقى فيه هجمات مرتده، لازم اجري وافتح للعيبه، قولها يا اخي بالطريقه دي. لكن لازم اخد الريسك عشان ابقى لعيب مميز؟ ان شاء الله ما كنت لعيب مميز، اولع بجاز. احنا محتاجين كل كوره نجيب اجوان من انصاف الفرص، من انصاف الفرص، مش من فرص كامله، من انصاف الفرص. يقول مثلا انا لازم اخد الريسك عشان خاطر مش عارف مين على ما يجي لي بستناه، او عشان مين يفتح لي، لازم اخد الريسك عشان بتبقى مضغوطين فبعمل هجمه مرتده، لازم اخد الريسك عشان بنبقى مضغوطين فبحاول اخف الضغط على لعيبتي، لكن لازم اخد الريسك عشان ابقى لعيب مميز. لو ما بقتش مميز، لو ما خدتش الريسك مش هبقى مميز. وانت بتلعب خماسي يا ابني؟ هو انت بتلعب خماسي؟ طب ما حسام عاشور ما كانش لعيب مميز واسطوره الاساطير في النادي الاهلي. وائل جمعه ما كانش لعيب مميز، كان لعيب مدافع قوي بس ما كانش مهاري، واسطوره الاساطير. هو بالحنكشه. هيزعلني منه احمد عبد القادر، انا بحبه جدا، بس ايه الرد ده؟ عايزين كله يخدم الفريق يا جماعه، كله يخدم الفريق، كله يخدم النادي الاهلي، كله من انصاف الفرص لازم كله يحط اهداف، كله في مصلحه الفريق، كله يحط دماغه في الارض للفريق. هو كده.